بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآله، واكفنا طول الأمل، وقصر عنا بصدغ العمل، حتى لا نؤمل استتمام ساعة بعد ساعة، ولا استيفاء يومين بعد يوم، ولا اتصال نفسين بنفس، ولا لحوق قدمين بقدم، وسلمنا من غروره، وآمنا من شروره، وانصب الموت بين أيدينا نصبا، ولا تجعل ذكرنا له غبا، واجعل لنا من صالح الأعمال عملا نستبطئ معه المصير إليك، ونحرص له على وشك اللحاق بيك، حتى يكون الموت مأنسنا الذي نأنس بيك، ومألفنا الذي نشتاق إليه، وحامتنا التي نحب الدنو منها، فإذا أوردته علينا وأنزلته بنا فأسعدنا به زائرا، وآنسنا به قادما، ولا تشقنا بضيافته، ولا تخزنا بزيارته، واجعله بابا من أبواب مغفرتك، ومفتاحا من مفاتيح رحمتك. أمتنا مهتدين غير ضالين، طائعين غير مستكرين، تائبين غير عاصين ولا مصرين، يا ضامن جزاء المحسنين، ومستصلح عمل المفسدين، برحمتك يا أرحم الراحمين.
هجرك عذبني خويا يا حسين، هجرك عذبني خويا يا حسين، والله لو شفتني خويا يا حسين، والله لو شفتني خويا يا حسين، غربة تقوم بيا وحدي بظلم وغدرت الثواليا واللي فار روحه بالحال، أقول تهون لكن عندي أطفال، تاهت خويا تاهت بين الأمال، قلي شلون الهموم خويا يا حسين، قلي شلون الهموم صوتك رد علي واحد بظلم وميه، صوتك رد علي واحد بظلم وميه، والله لو شفتني خويا يا حسين، والله لو شفتني هجرك عذبتني خويا يا حسين، هجرك عذبتني وحدي بالبار، أضل تمدوب أدور أطفالي وأتطور، وأني بهمك سخط قلبي تفسر، خويا أنت القليد ميلوحتي شار، عايل خويا عايل وحدي بالبار، أظلت مدوب أدور أطفالي وأفتر، وأنا بهمك صخر قلبي تفسر، خويا أنت القلد ميلوحتي الشر، وأشقوفك إيدي خويا يا حسين، وأشقوفك إيدي خويا يا حسين، بعدك يا هولية وحدي بظلم ومية، بعدك يا هولية وحدي بظلم ومية، والله لو شفتني خويا يا حسين، والله لو هجرك عذبتني خويا يا حسين، هجرك عذبتني خويا يا حسين، yeah.
ابتسام جنيت في وفرحت بغدر الايام شمس حرقت جبينك يا ابن الاكرام واسفل الرمل يمدل